السلام الغزالات ديالي، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ودابا راني معكم في الفيديو الثاني، ال part 2، باش هكا الفيديو ما يجيكمش طويل. غادي نكمل لكم داكشي اللي صايبنا. بالنسبة لهداك اللي ريبنا، هانتوما كيف ما كتشوفوا راه حنا زلجناه، ما لقيناش الزليج حيت قديم، ما غاديش نلقاوه exact. خدينا هذا قريب ليه، واصلا ما غاديش يكون كيبان هادشي كامل، ما غاديش يكون كيبان. installation ديال الضو كيف ما كتشوفوا راه دازت، prises كاملين راكبين. بالنسبة لهادو اللي غيكونوا ما كيبانوش خليناهم غير هادوك العاديين اللي كانوا، وهادوك اللي غيكونوا باينين راه حنا بدلناهم بهادو. وهاد الصباح كيف ما كتشوفوا راني غسلت الزليج. هادي اللي هنا راها ciment، بغاتش تزول، غادي واصلا غادي يركب عليها ما غاديش تكون كتبان. صافي، والزليج راني غسلته كيف ما كتشوفوا. بقات هاد البليصه هادي هنايا فين كان راكب الروبيني ديال الكوزينة. منين حيدناه الجليجه بقات كيبقاو les traces ديال داك التقابي ديال الروبيني. حيدنا هاد الزليجه، حيدناها بلا moule باش ما نقيسوش الجليج الاخر، وغادي ناخذ واحد البوستيره غادي نديروها هنايا باش هكا ما يجيوش داك الحفاري تما. شي بوستيره بحال هكا، بحال هادي اولا بحال هادي، وغادي نديروها تما. وهانتوما معانا الروينه الروينه. صافي، هادشي اللي كاين لحد الان. يعني اليوم صافي سالينا، غتبقى غتركب غير داك الجليجه. يمكن غدا ان شاء الله يجي يحط الطبلة، يحط هذا الطبقة الطباقي لتحاته، غادي يجي يمكن غدا يجي يركبهم، حيت صافي هنايا سالينا ما بقات حتى شي حاجة. normalement حنا كنا دايرين معاه البارح والبارح يجي يركب، ولكن منين ريبنا الكوزينة لقينا انه ما مجلش، لا الحيوطه مزلجين ولا الارض كانت فيها واحد الدرجة. من حيدناها زلمات الزليج، donc ضروري كان خاصها تزلج. صافي، والبارح ريبناها، البارح زلجنا، بقات هذيك الزواقه هي اللي ما لقيناهاش. هاد النهار غادي ناخذوها غنركبوها. صافي، كنظن غدا ان شاء الله يجي يركب الجهة التحتانيه. وها نتوما معانا، ها نتوما الغزالات ديالي من بعد ما ركب الجهة التحتانيه. مازال خاص غادي تجي هنايا وحده اخرى بحال هادي غتكون فيها الماكينة الصابون، وهادي راه حنا خدينا لها الزليج اللي غادي نركبوه ليها واحد الدويكيرات زوينين. هادو العبارات ديال مول الرخام اللي غادي يصايب. ودابا الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا اليوم الثالث جا السيد ديال الالومنيوم ولصق البليصه ديال الماكينة ديال التصبين، ها هي دارها. وكيف دائما العبارات كلشي بالعبارات، خلى السيد مول الرخام اللي غادي يجي من بعدو خلى له كلشي، كيخلي له كلشي شنو خاصو يدير. وصافي لحد الان الخدمة ديال مول الالومنيوم غادي توقف هنايا حتى يدوز دابا مول الرخام، عاد غادي يرجعوا. ودابا كيف ما كتشوفوا الجليجات اللي كنت قلت لكم راهم لصقوا. السيد مول الرخام راه جا حط الطبلة ديالو، ركب الرخام كامل، مازال ما كملش الخدمة، يلا حط الرخام ديال الجهة الفوقانيه، مازال شحال من حاجة ما كاملاش، ولكن الكوزينة كيف ما كتشوفوا بدات كتبان وباينه غادي تكون في الاخر مفاجاة زوينة وغادي تكون زوينة. حط طراسه البوطه قطع لها بلاصة، و l'évier كذلك حتى هو قطع له بلاصة ديالو، ولكن مازال ما فيكساهمش، حطهم غير باش طراسه البليصات ديالهم وهبطوا الرخام لتحت، كلشي تقطع لتحت على حساب الغبرة. صراحة عندهم خدمة غزاله، واخا كنت غاسله الزليج واخا ما داروليش الغبرة نهائيا، ما قطعوا حتى شي حاجة في الكوزينة. قلت لكم ما ركبش البوطه ما فيكساش l'évier، حيت مازال غادي يجيو يركبوا الجهة الفوقانيه، حيتاش منين غادي يركبوهم غادي تهبط الغبرة على الرخام، وهذيك الكولا اللي غادي يفيكسي بها الجوانات وداك البليصات كاملين ديال الرخام على وديت الماء باش ما يهبطش داك ال colle transparente. وإلا دارها دابا وهبطت عليها الغبرة غادي تبقى هكاك باينة مغبره. هادشي علاش ما دار حتى شي حاجة ديال الكولا، حط يلاه الرخام وداكشي اللي fixable لداخل، وداك الدورة ديال الارض لاصقين، ولكن مازال ما فيكسات حتى حاجة بالكولا. ايوا الغزالات ديالي، هذا هو الشكل النهائي كيف ما كتشوفوا، كيف ما وريتكم في الفيديو ديال الكوزينة. الصراحة جات زوينة بزاف. الناس اللي خدموها انا كنبغي نقول لهم شكرا بزاف على المعامله، شكرا على بزاف الحاجات. الصراحة جات كيف ما كنا كنتخيلوها، جات زوينة بزاف، لا من ناحية la finition ولا اللي شافها كتعجبو. صراحة الله يعطيهم الصحة، لا بالنسبة للدراري ديال الالومنيوم ولا بالنسبة للسيد مول الرخام. الصراحة الله، لا التعامل ولا كلشي. بالنسبة للنمره انا غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، اللي بغى السيد مول الرخام اولا السيد اللي خدم لنا الكوزينة انا غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش خليا like لا عجبكم الفيديو. والناس اللي دخلوا جدد كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم، والناس اللي مازال ما اشتركوا كنتمنى انهم يفعلوا زر الجرس باش هكا يبقى يوصلكم كل جديد. وندير معكم دوره في الكوزينة. ورا هذا راه كبير، هنا حاولت ندير فيه المونه، داكشي les pâtes قطاني نتوما كيف ما كتشوفوا. الفوق كذلك كاينين جوج ديال les placards، كاين هذاك الفوقاني مقسوم على جوج، وكاينين هادو حتى هما هنا الفران، هنا ال cuisinière، هنا la hotte، هادو كاملين des placards، هنا les tiroirs راني déjà وريتهم لكم. هنا الجهة ديال العطريه، هنا الجهة ديال البوطه، وهنا كاينه la machine، هنا غير الجهة ديال فيها غير poubelle وصافي. هانتوما كيف ما كتشوفوا هاد الجهة هادي مازال خاوية، كيف ما قلت لكم هاد الجهة مازال خاوية. هنا غادي تكون الشبكة ديال الماعن. هنا حاولت ندير داك الكويسات العصير. هنا كل ما يخص اتاي والقهوة والترموسات البارد داكشي. هنا الميعنات لي بويض، وهنا الميعنات les transparents. فين حاولت ندير طويجنات، طابات، les moules صافي. نتوما كيف ما كتشوفوا معايا ها هي الكويزينه.